يا ابويا حنيني ويا ابويا حنيني، وفين راك؟ واش من طريق راك شاد؟ ارقب عليا يا با، ياك شوف بنتك زوليخة وما جاري فيها، يا لا زهر لا ميمون لا سعد زين، يا كاع بنات الدوار تزوجو، شي تخطب وشي راه والد، يا من غير كازوليخة وشكون يرفدك، يا لا ولد لا مولود، يا واش هادي تابعة ولا سيدي ربي راه سخط عليا، يا فطوع تما وخدايم هالشينة. زليخة، ايوا السلام، كي راكي دايرة وكي راها دايرة امك لاباس عليها؟ ايوا واش راكي هاوده العوينات سكي ولا؟ امالك يا زليخة كتباني ليا يا خيتي بحال اللي طالع لك الدم ولا ما عجبك حال، ياك لاباس؟ ياك ما امك اللي راها مريضه؟ ودي السلام يا زهور، ماما مريضه شاي، انا اللي مريضه. هانتي تشوفي حالتي، يا من النهار اللي قلتي ليا اما راها ملكتني لجوادها، يا وانا غا باركه وكنخمم، يا ما عرفت فين نصد، يا ما عرفت فين نمشي، يا بيني وبين كزهور خيتي واحد الراس كيقول ليا يا رفدي كموستك، ايوا وصدي خوي البلاد. مشيت عند ما يا خيتي، يا وقلت لها يا ما اليا ملكتيني لجوادك، فكي عكاسي، يا وحيدي ليا التقاف، يا وخليني نتزوج كي لالياتي. بقات كتضحك عليا يا زهور، قالت لي كيتك الهبيله، يا اللي راهم بنات الدوار يضحكوا عليك، واش الجن راه عاشقه فيك، راه عنده الجنيات ديالو، يا فين تباني انتي؟ ايوا والله الا يا زبيخه يا خيتي الا ما نعرف اش تنقول لك، يا بقيتي فيا الصراحة ولا اني ما لقيت لك جاد، يا حنا كاع ما مملكين لا الجواد لا الوالو، وهانتي تشوفي شحال وحنا كنعاينو، حتى جاني هذا يا صاحب ولد الحاج اللي في كندا، ايوا ما نعرفتها، حنا عاد نعاينو مازال كاع ما قال لينا فوقاش العرس. ايوا يا خيتي امك ما بغاتش تخلعك وصافي، اما هاد الشيء راه عندك قديم، يا ما تقدرش هادوك تحيدولك، راه عطاتك وهباتك يا لجوادها. ايوا اللي غادي ديري من نظري يا زليخة، يا هزي شطايتك وخوي الدوار، واخا درك كاع يجي شي واحد يخطبك من بعيد، يا غايسمع امك قزانه راه غادي يهرب، يخاف على راسو. ايوا خيتي يا زهور داكشي اللي راه يبان لي، انا نرفد شطايطي ونخوي الدوار، نبات ما نصبح، وما ما تسيق خبر، واخا زعما بقات فيا وما بغيتش نخليها وحدها، ولا اني تستاهل، هي اللي ربطاتني وملكاتني لجوادها، وكان خلاتني نكون تزوجت ونكون حداها ندخل ونخرج عليها، ما يكونش هذا حالي وما نهربش من الدوار. اشحال وانا نعاينه رابح الكساب كان مطمعني، قال لي فاش كانت يامنه مريضه، قال لي ها هي غادي تعقدهم وغادي نجي نخطبك ونتزوجك. ايوا ساعة هانتي تشوفي يامنه درك كبرات، يوم عقداتهم يا شاي، وهو ما خطبني ما تزوجني، انا نمشي للمدينة ندبر على راسي، يا تما ما يعرفني حد، ما راها كانت قزانه. ايوا اسمع غادي نقول لك اخيتي يا زليخة، الله يسهل عليك والله يجيب لك شي ولد الناس، ولكن يا اخيتي هنايا في الدواره ما تطمعيش شي حد يجي يخطبك، والله واحد لا جا عندك يخافوا على روسهم. ايوا اخيتي امك قزانه بالسيف. ايوا نخليك دوك حتى شي نهار يا ونكملوا هضرتنا، يا عندي ما يدار اخيتي، مازال نهود العوينة نشكي واحد جوج بقالات، ايوا ونطلق وردية هي واختها حياة كما لقاسه عندهم واحد جوج مطيشات، يا تشهيت ندير البيض ومطيشه للغدا ما عندي كاع الخضرة، ايوا عاد نمشي للدار ها زليخة. ايوا بلا ما نوصيك، يا عندك اخيتي تمشي تزلق لك وتقولي لامك يا راه زهور قالت لي هربي من الدوار، يا تمشي يا اخيتي تحرش عليا جوادها يهبلوني ولا يخليوني يا بايره هنايا في الدوار يضحكوا عليا الناس. يا النغمة العالية والله الا تقيم دايا مرت خويا اليامنه، يا ما يصحاب ليا شعقوني يا كي هك، يا كاشتي ما دارت فيها عروستها. ايوا تيقي في العيالات، يا شحال ويامنه يا ترجى ياسين يا يتزوج ويجيب ليها البز، يا عمرو عليها الدار، يا ساعة جات اللي تفرقهم وتدي ليهم ولدهم. ايه خلا شرك، يا هادي غا بنت الكساب وما دارت فيها، يا كانت اخيتي كتبان دريويشه، يا ما تهزش الراس، يا ساعة هي الفعه قرطيطه. ايوا ما إنا مغايني غالي ياقوت، اليامنه اللي دارتها راسها، هي اللي ما زيرتش من النهار الاول، اما نهار اللي مشاو يخطبوها تشرطها عليها قدام والديها، تقول لها يا انا ولد واحد اللي عندي وما نبغيش يفرق عليا ولا يمشي لشي موضح، غنخطبك ونجوجك ليه وتسكني معانا هنايا في الدوار وتولدي الياشون هنا في الدوار، ما تمشيش هاي للمدينة الا بغيتي، ما بغيتيش الله يسهل عليك، وحنايا نمشيو نخطبو لولدنا. ايوا ديك الساعة يبان اللي يبان، حتى هي تستاهل. يامنا وكان زيقرات ولدها وجا خطب بنتي، ما يكونش هذا حالها. ايوا خليها درك، ها زعما غا بنت الكساب راها درويشة، ايوا ها هي خرج منها العجب. ها عماماتي الله يهديكم، عقلونا من هاد الهضرة المسوسة ديالكم. ها واش ما لقيتو فاش تهضروا ولا ما عندكم شغل؟ ها سمو دارت لكم نورية كاع، ها واش هي اللي مشات عند ياسين زعما وبزات عليه يديها يسكنها وحدها في المدينة؟ ياك نهار جا عمي رابح ها وقال على ياسين راه شرا الدار، حتى هي بقات غا حالة فمها كيفنا، وحلفت ليا في المصحف، يا قالت ليا ما كانت عارفة. ايوا بلا ما تبقاو يا تحفروا وتحرشوا فما وطلعوا لها السكر او طلعوا لها في ال tension، خليوها عليكم في الثقة. وانت يا عمتي العالية راهم عندك بناتك، حتى انت يا درك يتزوجوا، هكا تبغيهم يفرقوا يمشيو يسكنوا وحدهم ولا تبغيهم يا يبقاو مع عجايجهم؟ ايوا يا بنت خويا راكي حتى انت يا عقونا كتار من امك، اواش تيقتيها ما فيهاش الخبر، اكيد كتا مهبول راه فيها الخبر. نهار العيد اللي خلاتنا هنا اودها ياسين عند امها، يا تما تشاورو وحضرو، يا علاش باها جا يا وقالها لباك هنايا، يا كان يا فيه الخبر راه هضرو يا وقال لهم راني غادي نديها للمدينة، راكي عاد تقي فيها ولا اني بالسيف، يا راكي غاه بينا وصافي. ها بنت خويا يا توقضي شوية واش اللي جاي يضحك عليك. ها بنت الكساب ديال البارح يا ها هي كلات لك الدماغ. يا لميا يا بنت خويا راكي غير نيه وما كتعرفي شي، يا مازال ما كتعرفي يا البشر سمو كيسوى، يا وكان ما كنتيش عقونه كي قالت لك عمتك العالية، يا وكان راكي ما تحطيهاش في الغرفة الفوق، يا تقول لك ضحك عليك راني سخفت راني عيانه راه فيا الدوخه، يا فينا هي اللوسه اللي تخدم على مرات خوها، يا ولا اني بالسيف يا توفيش متا مهبولت. يا العالية يا اخيتي والله لا الا عندك الحق، يا درك منين رجعت السينتا، يا شتي نهار اللي سبقتك هنايا يا في العيد الصغير، يا جا عند مو قال ليها يا ما راني داي نوريه يا نشري لها الكسوة ديال العيد، يا تما يا خيتي يا منين فاتو على امها يا مشى شرا ليهم يا الكسوة ديال العيد وورا ليهم الدار، يا وقيله كاع شرات القش للدار، يا باش تشوفي وهي كتقول يا لامية تضحك عليها تقول لها ما كان شايف هي الخبر. ايوا ها الخبرة بنت خويا، اسمعتي سمو قالت لك عمتك الياقوت نهار اللي مشاو يشريو كسوة العيد ما داكمش معاه وما داش اليامنة، اسمو معنيقتها بالعاني هذا السبه قال لك راكي ديري الكاطو، هي قولي هو يا فات على امها ومشاو يشوفوا الدار وداروا السبه بالعاني بكسوة العيد، وقيلا يا شرات داك النهار يا تحط الفراش يا باش تشوفي اللفعه القرطيطه يا كتبان ما تنوض الدجاجة على البيضة. ايوا انت يا صاحبتها زعما يا منين حلفت لك على القران وقالت لك ما فيهاش الخبر، كان قالت لك على السلسلة ديال الذهب اللي جاب ليها غا البارح فاش تم جاي من المدينة، ولا ما قالت لك شاي؟ ايوا سمعتها بهاد الودنين. ايوا كا كملتي الصلاة يا الوالدة؟ سولت عليك تحت عماماتي قالوا لي امك راها طلعت البيت الفوق تصلي. ايوا جيت نقعد معاك شوية، شحال هادي يا الوالدة ما قعدنا بجوج انا وياك ونهضروا ونتذاكروا، واش باقا مقلقة مني ولا؟ ايوا ما بغيتش يبقى خاطرك عليا. ايوا الوالدة انا زعما ما درت شاي من شاي، كنت زعما داير نديرها لكم مفاجاة، حتى نجي ونهودكم كاع المدينة، لا نتوما ولا نوريه. ايوا ديك الساعة نوريكم الدار. ايوا ساعة عمي رابح خربق ليا كاع ال plan وجا وقالها لكم. هو غير سمع لي في التليفون كنت كنهضر مع صاحبي كريم. ايوا الوالدة ماشي مشكل، وشوفي اما غادي شي نبعد، واش يصحاب لك دروك الا هودت المدينة صافي راه حنا غادي نتفارقوا، وكل نهار عندك الوالدة وانت عاود غادي تبقاي تجي. اوا هممين وصليت الله يقبلها، يا لقيتيني درك هاودا عند عماماتك لتحت. ما إناش غايني غا ياسين، يا ممي يا جاتني قصح عليا، يا منين جا نسيبك يا وقالها لينا ما عرفت باش تبليت، يا بقى فيا الحال وما رضيتش قدامه، يا قلت كيفاش تقولها لنسيبك يا وحنا دس علينا. ايوا درك مني قلتي ليا ما قلتي له شاي، يا غاسمعك كتهضر في التليفون. ايوا معليش، غا ولفتك يا ياسين، يا ما سخيت لا بيك لا بمراتك، يا كنت زعما عاد راني نرجاه، يا تولد نوريه يا ونديرو السبوع ونشوفو وليداتك قبل ما نموت. ايوا ساعة ممينو، يا منين بغيتي تمشي وتديها، يا قلتي بزاف عليك الطريق وبزاف عليك المشي والمجي، يا نبغيك غتكون بخير امي، يا الله يسهل عليك ما نوقف لك شاي في طريقك. اودي الله يخليك لينا يا الوالدة والله يطول لينا في عمرك، مازال ان شاء الله غادي تشوفي وليداتي وانت هي اللي غادي تربيهم، وكل نهار هنايا عندك الوالدة. واش يصحاب لك دركي صافي غادي نهود للمدينة صافي غادي ننساك، وغير مع الخدمة وبغيت نوريه تكون حدايا تبقى تطيب ليا وتصبر ليا، راه كنجي عيانه الوالدة من الخدمة ما كنلقاش حتى كاس ديال اتاي. داكشي علاش اما انا غير يكون عندي الوقت هاني عندك هنايا، والسبت والحد ديما هنايا. ايوا الوالدة بغيت نمشي وانتيا راضية عليا، ما بغيتش نرفد نوريه ونهودها معايا للمدينة وانتيا مقلقة، بغيتك تكوني مسلمة ليا وبالقلب الصافي. ايوا درك يا الوالدة نخليك وبغيت نمشي انا ونوريه عند خالتي يامنه غنضربو تما واحد الدورة ونوليو. ودي يا ممي ياسين الا غرضه راني راضية عليك دنيا واخره، يا راني مفرشاكم غطياك بالرضا راك مرضي، يا ما دير شي على ميمتك يا ياسين، يا راك عارفه مي الكبده وما دير، يا دورك تولدهم وتجربه يا الحر ديال الكبده. يا غا منين قالوا لي ولدك شرا الدار وبغا يدي مرتو وحداه، يا كاين اللي ما سخيتش وجاتني على غفلة، ايوا داكشي علاش تقلقت. ايوا وانا اني مني قعدت مع راساتي وفكرت، يا قلت ولدي كبار وتزواج ودار مرتو بغا حتى هو يشوف مستقبله ويشوف حياته، الله يسخر ليه والله يسهل عليه. واش غادي تبقى معايا ديما؟ يا غادي يجي شي نهار هي اللي ترفض مراتك وتديها حداك، الا ما كان اليوم غادي يكون غدا. ايوا الله يسهل لك يا ياسين، يا ممي غاسير يا بالقلب الصافي. ايوا سير دي مرتك تشوف امها وما تنساش طرق الحانوت، يا وسدي معاك واحد جوج قوالب ديال السكر وشوية ديال التفريحه. ايوا واخا يا نوريه الا بقات فيك هي انا ما نتسماش، يا غادي نتحزب ليك يا غير بيا ولا بيك، يا كبنت الكساب يا كنفع القرطيطه، يا نهار اللي دخلتي عندي للدار يا جيتي درويشه، يا ما تهشي ما تنشي، يا درك درتي القرون، يا شحال وانا نتوحام وهزيت في الكرش 9 شهور وربيت كبرت قريت حتى ولا ياسين راجل وتوظف ودار الدار، وتجي نتيا يا اللي كنتي غالبه ريحه السرحي يا وتديه ليا وتخليني يا نقعد في هاد الدار الواسعة العريضة غا وحدي، الا ما خرجتك من عيني برا يا هي انا ما نتسماش الحاجة يامنه، يا كنتي يا درك اللي بديتي.